بسم الله الرحمن الرحيم. يا مبيد يا ودود يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا بارئ يا الله يا رحمن يا رحيم، يا بعيد يا قريب يا الله يا رحمن يا كريم، يا مبدئ يا معيد يا الله يا رحمن يا كريم، يا مدبر يا شديد يا الله يا رحمن يا كريم، يا نفاح يا مرتاح يا الله يا رحمن يا رحيم، يا وكيل يا كفيل يا الله يا رحمن يا كريم، يا جليل يا جميل يا الله يا رحمن يا كريم، يا طاهر يا مطهر يا الله يا رحمن يا كريم، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. الحمد لله الذي عرفني نفسه يتركني عمي القلب، الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وآله، الحمد لله الذي جعل رزقي في يده ولم يجعله في أيدي الناس، الحمد لله الذي ستر عورتي ولم يفضحني بين الناس، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا، إن مع العسر يسرا، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك من فضلك ما يليق بفضلك كما يليق بفضلك، وزيادة من فضلك بفضلك، يا ذا الفضل ارزقني رزقا واسعا يا كريم. يا مبيد يا ودود يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا بارئ يا الله يا رحمن يا رحيم، يا بعيد يا قريب يا الله يا رحمن يا كريم، يا مبدئ يا معيد يا الله يا رحمن يا كريم، يا مدبر يا شديد يا الله يا رحمن يا كريم، يا نفاح يا مرتاح يا الله يا رحمن يا رحيم، يا وكيل يا كفيل يا الله يا رحمن يا كريم، يا جليل يا جميل يا الله يا رحمن يا كريم، يا طاهر يا مطهر يا الله يا رحمن يا كريم، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا،
رب ارحمهما كما ربياني صغيرا يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين الحمد لله الذي عرفني نفسه يتركني عمي القلب الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وآله الحمد لله الذي جعل رزقي في يده ولم يجعله في أيدي الناس الحمد لله الذي ستر عورتي ولم يفضحني بين الناس ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا إن مع العسر يسرا ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة اللهم إنا نسألك من فضلك ما يليق بفضلك كما يليق بفضلك وزيادة من فضلك بفضلك يا ذا الفضل ارزقني رزقا واسعا يا كريم يا مبيد يا ودود يا الله يا رحمن يا رحيم يا خالق يا بارئ يا الله يا رحمن يا رحيم يا بعيد يا قريب يا الله يا رحمن يا كريم يا مبدئ يا معيد يا الله يا رحمن يا كريم يا مدبر يا شديد يا الله يا رحمن يا كريم يا نفاح يا مرتاح يا الله يا رحمن يا رحيم يا وكيل يا كفيل يا الله يا رحمن يا كريم يا جليل يا جميل يا الله يا رحمن يا كريم يا طاهر يا مطهر يا الله يا رحمن يا كريم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين الحمد لله الذي عرفني نفسه يتركني عمي القلب الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وآله الحمد لله الذي جعل رزقي في يده ولم يجعله في أيدي الناس الحمد لله الذي ستر عورتي ولم يفضحني بين الناس
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا إن مع العسر يسرا ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة اللهم إنا نسألك من فضلك ما يليق بفضلك كما يليق بفضلك وزيادة من فضلك بفضلك يا ذا الفضل ارزقني رزقا واسعا يا كريم يا مبيد يا ودود يا الله يا رحمن يا رحيم يا خالق يا بارئ يا الله يا رحمن يا رحيم يا بعيد يا قريب يا الله يا رحمن يا كريم يا مبدئ يا معيد يا الله يا رحمن يا كريم يا مدبر يا شديد يا الله يا رحمن يا كريم يا نفاح يا مرتاح يا الله يا رحمن يا رحيم يا وكيل يا كفيل يا الله يا رحمن يا كريم يا جليل يا جميل يا الله يا رحمن يا كريم يا طاهر يا مطهر يا الله يا رحمن يا كريم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين الحمد لله الذي عرفني نفسه يتركني عمي القلب الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وآله الحمد لله الذي جعل رزقي في يده ولم يجعله في أيدي الناس الحمد لله الذي ستر عورتي ولم يفضحني بين الناس ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا إن مع العسر يسرا ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا
الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك من فضلك ما يليق بفضلك وزيادة من فضلك بفضلك يا ذا الفضل. ارزقني رزقا واسعا يا كريم.